وانا ما عنديش عقلية حتى نتاع واحد، عندي عقلية tellement تعبت سفريت. قلت له والله غير نعطي طريحه للروح، نحب le luxe، نحب حاجة شابه. ماشي تقول باللي عمي العربي جا لهنايا لقى دراهم كذا. انا سفريت باش صورت صورتي. انا كنت نخيط 10 11 ساعة في النهار، ربي شاهد. العشية امن بالله غير لو كنت ديري في bassin ما بارد غير نركد من العيا. والله العظيم عندي واحد العقلية même في الدار، même في الدار انا وين نروح لو كان ما نكونش top ما نحب انا هكذا طبيعتي. والله غير عندي كوستيمات والله مازال ما لبستهمش، والله ما لبستهم مازالهم. لو كان ما تكونش top كي نوصل الاشياء حبيت نبدل. تعرف كيفاش ندير؟ نوجد حوايج العشية ماشي الصباح. الصباط ولا غير نسيرجو على 10:30 نتاع الليل. والله امن بالله على 10:30 نتاع الليل هنا عندي سراج، هنا في الحانوت، في الدار عندي سراج، في البلاد عندي سراج. وفي البلاد والله عندي الحطه ثما والله ما تسعى هنا. شوف انا على بالي بروحي الصباح كي نلبس على بالي واش لبست. قلال مثالي انا والله ما تلقاهم. شوف انا لو كان ما تكونش حاجة ليكس ما نواسيهاش. راكي تشوفي برنس عندي 3، هيا كاش واحد هنا يقول لك عنده 3 برنس. برنوس الابيض هذا شريته في 65، جابوا لي واحد من بوسعاده او مازالو جديد جديد. نحب نبدل. وعندي خشبيه تاع لوبر شريتها من السوقر. انا لو كان ما تكونش حاجة ليكس ما نلبسش. واحد الخطرة قال لي واحد قال لي راك دايما تبدل. تا واش كيفاش كنت كيفاش تهضر له؟ قلت له علاش تبعث لي mandat باش نشري؟ قلت ما تبعثليش mandat، ما نزيدش نشري. كي انت راك تبعث لي دراهم، علاش تبعث لي باش نشري؟ ما تزيدش تبعث لي. ها هذا شريته على واحد عندي بزاف مات ربي يرحمه. هذا le cachet نتاع le roi d'Angleterre. ها هذا اللي شريته انا عندي واحد 50 سنة من اللي شريته. مدوهم l'armée américaine les officiers تاع la deuxième guerre mondiale، les officiers de la marine. انا ماذا بيا حاجة، قلت لك عندي سوايع، عندي ساعة واحد 100 سنة في عمرها. والماكلة ماذا بيا boucher واحد نروح لعندو، خاطر تما كاين ديالي. والله كاين واحد هنا boucher، نبعث الولاد نقول له راه يقول لك بابا إلا عندك troisième âge. شكون troisième âge؟ باش نعطيكم la recette نتاع ديال اللحم بشواربي يذوب، ماشي حتى بالمنشار باش ناكلو. ما نحوسش على الغلا، اعطيني حاجة. رحت عند واحد قهواجي قلت له اعطيني قهوة حليب، جاي يعطيني 4 ريتله. قلت له اسمع مانيش ندوش انا، ما قلت له اعطيني قهوة وحدها والحليب وحده، انا نعرف كيفاش ندير. كان واحد الصور، انا من بكري عندي des appareils نشري، نحب نخلي اسمي، ماشي حتى يموت يقولوا كيفاش داير هذا عمي العربي الله يرحمه واسي هكذا. هايدك انا وين نروح عندي les appareils photo super، الى ما كاش 1000 sûr. انا وين نروح نصور، شفت التصويره وريتهم لك، وين نروح نصور، في الحج نصور، في partout نصور، عندي المرض نتاع la photo. يا الناس قبوا رواحكم، يا الناس الدنيا شغل منام، سوا ولا لا لا، او نام او طلع جا نهار، باش والله ما نندم.